سلام الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو بخير. كما لاحظتوا في عنوان الفيديو هي وصفة المعقودة، دوك نديروها مع بعض، وصفة سهلة جدا. هنايا كما راكم تشوفوا هذا المقطع تاع الفيديو، هنايا كنت نحمد في العمرة الوالدين صاحبتي جات من العمرة، رحت نحمد لهم. دوكا راني مشاو راني طالعة للدار وبغيت نوريكم هذا المنظر، الشتاء وبعض الأمطار كانت تهبط. هذا بغيت نوريكم هذا المنظر. دوكا راني طالعة أنا للدار، en même temps قلت mais راني ن profiter مادام l'auto عندي، قلت نهود نقضي شوية ونطلع للدار ونوجدوا الوصفة مع بعض. وحبيت نقول لكم حاجة، راني نشوف ما راكم تعلقوا، ما راكم ديروا j'aime، ما راكم تشجعوا هذه القناة، ما هو السبب؟ والله ما على بالي. voilà شوفوا لي عندها دراري، surtout ني عندها دراري اللي يخربوا بزاف. الخردة دايما كل يوم نعاود، كل يوم الخردة، كل يوم نعاود، كل يوم الخردة. والله العظيم لا يقدرني ويقدر كاع اللي راهم كيفي. المهم انايا السندريلا تاعي مازالت راكده، كنت ن profiter ونخمل ونديرو العشاء مع بعض. هنايا راني درت الحريره، c'est bon راها طابت طيبتها. ولا حبت الوصفة تاع الحريره راها كاينه في القناة، الا حبيتو تدخلوا شوفوها، انا ما حبيتوش c'est pas la peine. ما نكذبش عليكم وليت نتعب نحط les فيديوهات تاوعي ونلقى مشاهده قليله بزاف، وما pas commentaire ولا تحد، ما قليل هكا وحده ولا زوج يدخلوا ي commenter و عندي. وباغي ندير معاها معقودة كما راكم تشوفوا. هنايا البطاطا راني قطعتها وفورتها، ما فيتهاش parce que ما نبغيهاش المعقوده ما تكونش فيها الماء. باغي نحط لكم الوصفة تاعي تاع اليوم تاع المعقوده. اول حاجة هنايا حكمت البطاطا، غسلتها نقيتها وقطعتها ودرتها في الكسكاس، فاضت مع شوية ملح. وهنايا كما راكم تشوفوا غير بهذه مرستها. وهنايا راني نخليها تبرد تماما. هذيك هي نقدر ندير خفيه ال ménage تاعي ونعاود نولي نديرو المعقوده مع بعض. اول حاجة نبدوها هي راني نحمي في الزيت. وهنايا هي البطاطا كما وريتها لكم. هنايا نقول لكم واش درت. هنايا عندي معدنوس مع شوية قزبر والثوم، طحنتهم انا نطحنهم مع بعض ونديرهم في قوطي في une boîte، وندسها في الفريجيدير ولا فريغو، ولا كل ما نحتاج نجبد منها شوية. التوابل هنايا درت شوية كمون، هنايا شوية توابل تاع البطاطا ولا المعقوده، ودرت شوية زعفران، وهنايا درت شوية فرماج، وهنايا قص قد مغرف صغيرة تاع la chapelure parce que باغي نعاود نفوتها في la chapelure. وهنايا ضفت حبه بيض، وما تنسوش الملح. هذه معقودة تاع ناس بكري، كنا حنا في الغرب هذا ما نديرو. كاين بزاف تطورات، بغيت ندير لكم وصفه تاعي نعتمد منيها بزاف بزاف، و déjà بالك شفتوا راني حطيتها من قبل في القناة، قلت نحب نعاودها لكم. شوفوا ها هي راني بديت نقلي. حرنت ما بغاتش تضم. شوفوا كيما تفتتش، وهي كاين اللي ما يديش فيها البيض كذلك ما تتفتتش، بصح هي الاحسن زعما والفنا حنايا تاع البيض. voilà هيا شوفوا باش تشوفوا بعينيكم ما تفتتليش ولو حبه. راني نسمع في البكيه تاعها، جيت معاها نيشان وجدت العشاء كبلت، جيت معاها نيشان. oui mamie oui، سمحتك سمحتك. سندريلا سندريلا. صاي ماما. voilà هذه المعقودة تاع اليوم، خفيفة وظريفة، وحطيتها مع الحريرة، وحريرة كما قلت لكم راها في قناتي. شكرا ونلتقي في فيديو آخر أحبتي.